السلام عليكم، مرحبا بك على قناة أسامة بروفيسيونيل. في هذا الفيديو سأقوم بالتعديل على وضعية صورة، وذلك بتطبيق عليها الأحداث التالية: تحريك والنقل، تكبير، تدوير، والميلان، وأيضا مقلوب الحدث. للقيام بذلك سأستعمل مصفوفة أي ماتريس الموجودة في وحدة GDI. إذا تابعوا معي. أولا سأقوم بفتح مشروع جديد، ثم أقوم باستدعاء صورة على الفور. أولا سأقوم باستدعاء الوحدة، ثم أقوم بإضافة متغير من نوع ماتريس، نسميه نوع IGPMatrix. ثم أقوم بالذهاب إلى الفورم، ثم إيبان، ثم on point. سأقوم هنا بإضافة متغيرات. المتغير الأول هو أي من نوع IGPMatrix، والمتغير الثاني يجي من نوع IGPGraphic. ومتغير ثالث هو من نوع IGP نوع GDIPlus. هكذا. ثم الآن أبدأ باستدعاء الصورة. A يساوي GP image create. ثم أقوم بإحضار موقع صورة. سأختار هذه صورة مثلا حجمها كبير. ثم أقوم بتحديد حجمها. سأقوم بتصغير قليلا الحجم. هنا في هذه وحدة تبدأ هنا بوضعية صورة على الفورم. سأجعلها الأول هنا هكذا 700، وهكذا 700، وهنا سأضع حجم الصورة، سأجعله 600 في 400. ثم سأقوم بتشغيل جرافيك. هكذا. ثم أقوم باستدعاء المصفوفة. multi transform. سأستدعي
ثم أقوم باستدعاء الصورة. سأقوم برسم كو إيماج. سيكون E وحجم R هكذا. الآن سأقوم بتجميع المصفوفة، وذلك بالذهاب إلى form create ثم M تساوي هكذا. سأقوم بتفعيل البرنامج. كما ترون قمنا باستدعاء الصورة على الفورم. الآن سأقوم بصنع إطار على الصورة، إطار على الصورة ذلك هنا draw rectangle. ثم اختار اللون وحجم المربع، حجم خط المربع. لا لون سأختار لون أحمر. وحجمه سأجعله 3. ثم أقوم هنا بنوع خط هكذا، سيظهر مربع أحمر على عفوا هكذا. ترون ظهر مربع أحمر على حول الصورة. الآن سأبدأ بإحداث على مصفوفة. سأبدأ بالانتقال. أولا سأضيف بوطن، أضع في وسط عن أجلها اليمين وأضع بوطن أول وحجم فونس أجل أكبر. هنا هذه من أجل تحديد مكان ظهور القرن عند التشغيل. لو أضعه هنا سيظهر في هذا المكان، لو أضعه في فوق سيظهر أيضا. نجعلها هكذا. سأبدأ أولا التحريك، فهي تعليمات بسيطة، وهي تأسس مصفوفات ثم نقطة ثم
انتقال هذه، ثم أقوم بكم ستنتقل. سأجعلها تنتقل ب4 من هذه الجهة، وفي هذه الجهة سأجعلها تنتقل ب1 هنا من جهة إكس وهنا إيكغيك. هنا عند الضغط على البوطون سينتقل كما ترون. سبب ظهور هذه عدة مرات، ثم أقوم بإعادة الرسم. سأجعلها تعيد الرسم وذلك بيد التعليمي ريبان. هكذا. هنا عند الانتقال سينتقل دون إعادة الصورة، يعني يترك خلي الصورة عند الانتقال. الآن سأنتقل إلى الحدث الموالي. سأضع بوطون آخر، سأسمي هذا انتقال. وهنا سأستعمل الآن دوران. سأقوم بنسخ هذا، وهنا سأغير هذه من انتقال إلى دوران، أي روتاسيون. هنا سأعطي بكم يقوم بالدوران، سأجعله فيها إلا تالية واحدة وهي وضع رقم، سأجعله 3، يعني سيدور مثلا. تبدأ الصورة بالدوران، وهنا تقوم بالانتقال. الآن سأقوم بحدث آخر وهو تكبير. سأضع هنا تكبير. دائما نفس الكلمات، لكن سأغير إلا حدث في مصفوفة. هنا سيكون سكيل، وبكم سيكبر. سأجعله يكبر 1 يكبر. سيضيف 1 في هذا الحجم وهذا الحجم، سيقوم آسف. هكذا لن يكبر الحجم. سأجعله 1.2. عند الضرب حجمها في 1 سيبقى كما هو، لذا لم يتغير. لذا لو يضرب في 1.2 سيكبر كما ترون. الآن سأقوم بحدث آخر وهو مقلوب. سأجعله يقوم بأي حدث في قلبه، وهو تعليمة Invert. مثلا لو أقوم هنا بالانتقال عند الضغط على بوطو مقلوب سيتغير في اتجاه الآخر، أو لو أقوم بدوران هكذا وأضغط سينتقل عكس دوران أو التكبير، سيصفر الصورة ويقوم بعكسها كما ترون، أي يقوم بعكس كل الأحداث التي أقوم بها. ثم مقلوب
ثم سأقوم بإضافة وضع آخر سيقوم بميلان هنا. بدل هذه القيم سيكون قيمة شير. هنا سأعطيها قيمة 0 و 0.5 وأجلها 0.5 0.5 هكذا أحسن. كما ترون يقوم بميلان للصورة. سأجله 3 ثم الآن نسمي هذه ثم سأقوم بالحدث الأخير وهو إعادة كل ما جرى. سأجعله سأسميه إعادة صورة كما كانت. وهي تعليمة بسيطة. هنا سيقوم بإعادة أي أحداث قمت بها. مثلا لو أقوم بالدوران هكذا أقوم بإعادة سيعود الصورة كما كانت الأول. كما ترون هكذا. أقوم بإضافة أو سأقوم بتركها في درس آخر. الآن انتهيت من هذا الدرس. إن أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد.